النهاردة هنشوف سوا طيارة هليكوبتر الإطفاء ولابي الخاصة بسام رجل الإطفاء. هنلاقي جوه العلبة توم توماس، وهو ده الكابتن اللي هيسوق الطيارة، وكمان هنلاقي كل مستلزمات اللعبة. بس الأول لازم نطلع اللعبة من الكرتونة سوا ونبص مع بعض على مميزات اللعبة دي. اهي خرجت اخيرا. ادي الطيارة الهليكوبتر بكل مشتملاتها، وكمان معاها الطيار. هنخرج كل حاجة من مكانها في العلبة. ده الطيار توم توماس ولابس خوذة الطيران، ودلوقتي هنطلع الطيارة من مكانها. وفي الظهر هنا هنلاقي بقية اكسسوارات الطيارة. تعالوا نبص على كل حاجة بالتفصيل. وادي توم توماس مرة تانية اهو، وكمان نقدر نشيل الخوذة بتاعته او نركبها مرة تانية. مطرقة، فاس، 2 جهاز لاسلكي جاهزين للتشغيل الفوري. هنشوف دلوقتي النقالة المستخدمة في نقل المصابين، ودي بتبقى متعلقة في الطيارة وبينام فيها الشخص المصاب. تعالوا نجربها على توم توماس. بعد ما الشخص المصاب بينام في النقالة، بنشبك النقالة في الطيارة. بيبقى فيه ونش في الطيارة بحبال حديد بيقصر ويطول. وبيبقى فيه كمان حلقة إنقاذ سريع، ودي بتستخدم مثلا لو حد واقع بين جبال والطيارة هتشيله من ما بين الجبال وتوديه لمكان آمن. وفي الحالة دي الحلقة بتكون حوالين وسط الشخص المصاب، وبيمسك فيها بإيديه، وبنشبكها في ونش الطيارة الهليكوبتر عشان تتم عملية النقل. وآخر حاجة كبيرة عاملة زي الصندوق، ممكن يتنقل فيها معدات الإغاثة من مكان للتاني، أو ممكن ننقذ بيها برضو الشخص المصاب. وكمان ممكن الصندوق ده يتملي بمية كتير عشان نستخدمها مثلا في إطفاء حرائق الغابات والأماكن المفتوحة. زي ما انتم شايفين الونش ممكن يطول ويقصر بمجرد ما نلف البكرة بتاعته، وده طبعا علشان الطيارة تقدر تنزل أو ترفع الحاجة اللي هي شايلاها. كابينة الطيارة بتتفتح علشان نقدر ندخل الطيار اللي هيسوق الطيارة. لازم نوسع الأول علشان الطيار يخش براحته. هنتني ايديه ورجليه علشان يعرف يقعد في الطيارة. وبعد ما الطيار يقعد مكانه هنخليه يمسك عجلة القيادة بتاعة الطيارة، ومن عجلة القيادة دي يقدر يسوق الطيارة بسهولة ويحركها في كل اتجاه. وهنقفل كده خلاص كابينة القيادة، وبكده الطيارة جاهزة للإقلاع. في زرار ممكن تضغط عليه فيشغل مروحة الطيارة وتطلع صوت الطيارة الهليكوبتر بالظبط، وبكده تكون المهمة ابتدت.